يا سلام، سيبنا الوقت يعدي اوام، ما حسبناش اللحظة الجاية. ده اسمه كلام، عشنا العمر نربي حمام، بس نسينا نقوم غية. وما يهمكش عادي، اسمع مني السعادي، مش وقت عتاب أو لوم. فيها ايه لو نرجع تاني، وبدل ما تكون وحداني تسندني معاك ونقوم. فاضي شوية نشرب قهوة في حتة بعيدة،